بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فأحييكم أيها المؤمنون بتحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله جل في علاه في هذه الساعة المباركة وبعد هذه الفريضة العظيمة أن يتقبل صلاتكم وسائر أعمالكم، وأن يجعلكم من عباد الرحمن. كما ذكر الشيخ وفقه الله، وقبل ذلك كما تلا بهذه التلاوة الخاشعة التي تجعل الإنسان يخشع في صلاته، وبآيات عظيمة، وكل آيات الله عظيمة، آيات في خواتيم سورة الفرقان: صفات عباد الرحمن، 8 صفات لعلنا نتحدث بإذن الله عن هذه الصفات، ونسأل الله جل في علاه ألا يحرمنا من هذه الصفات، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، هنيئا لعباد الرحمن، إن الله أكرمهم وعظم مكانتهم ورزقهم حينما أضافهم إلى نفسه سبحانه وتعالى، فقال: وعباد الرحمن. هذه نعمة من نعم الله. ويا أحبتي في الله، حينما نقرأ كتاب الله بتدبر وتمعن وبعلم، وهذا الزمن بالذات أيها الإخوة شاهد لنا أو علينا، فنحن في نعم في هذه البلاد الطاهرة المباركة، والعلم سهل الوصول إليه حتى بالأجهزة التي نحملها، فلم تبقى حجة، الحجة قائمة. ولذلك أيها الإخوة، كتاب الله كل أمر في حياتنا الدنيا والآخرة وجد في كتاب الله، وكذلك في الوحي الثاني سنة محمد صلى الله عليه وسلم، لا عذر لنا. لكن حينما نتلو ونسمع بهذه الصفات العظيمة، فإن القلوب تتشوق إلى أن تحمل هذه الصفات. وبدأت أيها الإخوة بالأخلاق الفاضلة. ديننا دين أخلاق، دين مثل عليا، يحث على الأخلاق، يحث على الحب، يحث على الكلمة الطيبة، على إفشاء السلام، على عدم الكبر والعجب بالنفس والظن السيء بالآخرين. فقال تعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا، بسكينة ووقار وأخلاق عالية، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. البعد عن سفه السفهاء، هم وصلوا إلى درجة عالية مع الله، إلى التقوى، وبذلك أصبحت قلوبهم كلها خير، وعملهم خير، وكلامهم خير، وفعلهم خير. فعند مخاطبة الجاهلين هم
بعون الله لهم. هناك أبواب يدخلون معها، إما من باب النصيحة، الأمر بالمعروف، أو من باب الابتسامة أو الترك، ما يردون على السفهاء. ووالله لو طبقنا ما في كتاب الله لم نرى في السجن أحد، وارتاح القضاة وارتاح الشرط. انظروا: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. إذا أتى الليل هناك لقاء مع الله، هناك يتنزل الله نزول يليق بجلاله سبحانه وتعالى إلى السماء الدنيا. هل من مستغفر فأغفر له؟ نعمة أيها الإخوة. فتجدهم على مراحل، بعضهم يأخذ من الليل أكثره، وبعضهم نصفه، وبعضهم الثلث الأخير من الليل. المهم لا يتركون قيام الليل، بل جزء من حياتهم، بل لا يتركون حتى في مرضهم. ثم قال الله تبارك وتعالى: والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. في قلوبهم الخوف من الله يا إخوان. هنيئا للمؤمن في قلبه الخوف من الله، يبحث عن الطاعات بحثا دقيقا فيفعل الطاعات، يحب لإخوانه المسلمين ما يحبه لنفسه، يدخل السرور على إخوانه المسلمين وقبل ذلك على أهله ومن حوله. فإذا وجد الخوف من الله في القلب، والله لا يمكن أن يعصي المسلم ربه بأي معصية، يخاف الله. ثم قال الله تبارك وتعالى في الصفة التي تليها: والذين إذا أنفقوا، كرماء عباد الرحمن، والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا، نعوذ بالله من الإسراف، ولم يقتروا، وكان بين ذلك قواما. نعم، في كرم، في إنفاق، في صدقة، في إعطاء، في كل ما يدخل في باب السخاء والكرم، لكنهم لا يسرفون. ثم قال الله تبارك وتعالى في الصفة الخامسة، ذكر 3 كبائر عظيمة تفتك بالفرد والمجتمع. قال الله تبارك وتعالى: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر، الشرك بالله. وفي موضع آخر: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق، النفس المعصومة، بل يتحاشون الكلمة التي قد تضيق الصدر، فما بالك بمدة اليد، فما بالك بقبيح الكلام، فما بالك بمدة اليد، فما بالك بنثر الدم، فما بالك بالقتل والعياذ بالله، الذي من قتل مؤمنا كان في جهنم وغضب الله عليه ولعنه. ثم ذكر الجريمة الثالثة الكبيرة، الزنا ودواعيها وما يحوط بها من أمور تفتك بالفرد وتفتك بالمجتمع وتنشئ الأمراض وتظهر الخيانة وتقل الأمانة ويضعف المجتمع.
ثم قال الله تبارك وتعالى: إلا من تاب، من وقع في شيء من الجرائم من الكبائر، إلا من تاب وآمن، صدق وعمل، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. رحمة الله بنا، حتى السيئة تبدل حسنة، نعمة من نعم الله أيها الإخوة. ثم قال الله تبارك وتعالى: ومن تاب، التوبة الصادقة لما فيها رجوع، يعني وصل إلى درجة الإيمان، إلى درجة التقوى. ومن تاب وعمل صالحا، كل عمله صالح، حتى نومته تحسب عبادة، الأتقياء. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. ثم قال الله تبارك وتعالى: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. مجالس اللهو، مجالس الغفلة، مجالس التي فيها الضياع، قتل الوقت. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. المجالس التي لا يستفاد منها. وإذا مروا باللغو مروا كراما، أكرموا أنفسهم، إما أن يفيدون أو يبتعدون. ثم قال الله تبارك وتعالى: والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. الله أكبر. قلوب مؤمنة واعية تستمع إلى قول الله فتطبق، تسمع الذكرى فتطبق. سيذكر من يخشى. ثم قال الله تبارك وتعالى في الصفة الثامنة: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. الله أكبر. تصور أخي الكريم في حياتك في هذه الدرجة اللي يعيشها عباد الرحمن في القرب من الله، وصلوا إلى الإحسان، أن تعبد الله كأنك تراه، سعداء لما يقفون بين يدي الله. السعادة الحقيقية في الوقوف بين يدي الله. متى يدركها ذلك الرجل؟ إذا وصل إلى درجة الإحسان. من هنا يدعون الله تبارك وتعالى لزوجاتهم أن يكونوا قرة عين لهم. تصور زوجتك قرة عين لك، أي حياة هذه في سعادتها وجمالها. ابنك قرة عين لك، مطيع كإسماعيل ابن إبراهيم، كما رب الرسول صلى الله عليه وسلم أبناء صحابته وأبناء بناته وبناته وأبناء المسلمين عامة. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، تقر بهم العين، يسعد بهم القلب، واجعلنا للمتقين إماما. الله أكبر يا هذه الدعوة يا إخوان. واجعلنا للمتقين إماما. من جعل المتقين أخذ منهم، كانوا أئمة له، الله سيجعله وهو يدعو بهذا الدعاء إماما للمتقين. يبقى أثره أيها الإخوة، يرزق في حياته بحياة مطمئنة في دنياه، يلقى الله فرحا مسرورا. ثم يبقى له أثر يذكر به ويدعى له وهو في قبره قد انقطع عمله، ومنها ولد صالح قرة العين. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: ينقطع عمل ابن آدم إلا من ثلاث، وذكر منها
أو ولد صالح يدعو له. قرة عين، تجد ولدك دائما نسأل الله من فضله يدعو لك في كل وقت، بل كل عمل من أعماله، إن كان عالما، إن كان إمام مسجد، إن كان داعية، إن كان طبيبا، لأن هذول اللي يدخلون السرور على قلوب المسلمين، يقول اللهم لا تحرم والدي، اللهم اجعل ثواب ما أعمل لهم، بل يدخل في والديه ويكسر الدال والدينا أجداده. ثم قال الله تبارك وتعالى أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. الله أكبر أيها الإخوة، يجزون الغرفة في أعلى الجنة بما صبروا. هنا مسألة هامة يجب أن ننتبه لها أيها الإخوة. الطاعة تحتاج إلى صبر ومصابرة ومثابرة وجد واجتهاد وانشراح صدر، وكذلك البعد عن الغفلات. أصلا الأتقياء ترى لا تأتي إن شاء الله بإذن الله منهم معاصي، أتقياء كل عملهم خير. حتى البعد عن المعاصي يحتاج إلى صبر. يا أخي الكريم، والله لو ذهبنا الآن إلى بيوتنا لنقرأ 3 أجزاء قبل النوم، كم نختم فيه يا إخوان؟ في 10 أيام نختم كتاب الله. وإن كنا نقرأ ونحضر للصلوات مبكرين ختمنا في 5 أيام. إيش هذه النعمة؟ نعمة. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. تصور يا أخي، هذا التصور خلى معك إن الملائكة تستقبلك بالتحية في الجنة، والجنة فيها السلام لا شقاء فيها. أسأل الله جل في علا في هذه الساعة المباركة أن يجعلني وإياكم من عباد الرحمن. أحبتي في الله، نحن في نعم ومنن في هذه البلاد الطيبة المباركة، ويعلم الله العقيدة صافية، والله لا يلوث الحياة ويبعد الناس إلا الأحزاب والحزبيات والجماعات. فنحن في نعمة ولله الحمد بعقيدة صافية، في لحمة ولله الحمد. نسأل الله أن يجعلها في موازين مؤسس هذه البلاد الملك عبد العزيز وأبناء من بعده حتى عهد الملك سلمان. أسأل الله أن يمد له في طاعته وأن يشفيه وأن يوفقه ويجزيه عن الإسلام والمسلمين خيرا. وولي عهده الأمير محمد نسأل الله لهم التوفيق، فقد شالوا عنا يعني نحن في نعمة أيها الإخوة. نسأل الله جل في علاه أن يصلح قلوب المسلمين في كل مكان ويردهم إليه ردا جميلا، ويجعل جميع المسلمين يحكمون بكتاب الله وسنة رسوله. نحن في نعمة يا إخوان في بلادنا تحتاج إلى شكر، تحتاج إلى شكر منا. وكذلك إخواننا المباركين والحاضرين معنا من إخواننا المسلمين والذين أتوا للبحث عن المعيشة والخدمة في هذه البلاد ويشكرون على ذلك، جزاهم الله خيرا. الدعاء لهم ولإخوانهم في بلادهم بأن يحكم بكتاب الله وسنة رسوله، هذه نعمة من نعم الله أيها الإخوة. وأسأل الله جل في علاه أن يوفقهم وأن يجزيهم خيرا فيما خدموا به الإسلام والمسلمين. ملكنا الفاضل سلمان بن عبد العزيز ولي عهده الأمين، أسأل الله جل في علاه في هذه الساعة المباركة أن يوفق جنودنا المرابطين على الحدود، أن يحفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم ومن شمائلهم ومن فوقهم ومن تحتهم. أسأل الله أن يجزيهم عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. أسأل الله جل في علاه أن يعيدهم سالمين غانمين. أسأل الله جل في علاه أن يوفق كل مسؤول في هذه الدولة، وأن يوفق رجال الأمن ويجزيهم خير الجزاء على ما يقومون به من أدوار تذكر فتشكر. أسأل الله أن يوفق المعلمين والمعلمات على ما يقدمونه لأبنائنا من تربية ومن
عمل مخلص، نسأل الله لهم التوفيق في ذلك. أسأل الله لكم التوفيق جميعا. هذا والله أعلم وأحكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.